شباب، السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم ويانا vlog جديد، وطبعا اليوم ويانا شيء مهم كلش لل YouTuber. دا اروح اشتريه وارد اخذكم وياي. اريد اخلي لكم اياها مفاجأة، بس قلت خليني اقول لكم خطية. طبعا اليوم راح نروح نشتري كاميرا، بس شنو من كاميرا لحد هسه ما اعرف، يعني شنو نوعيتها لحد هسه ما ادري، بس هي اللي اعرفه كانون. مش هسه راح نروح نشتري ونشوف شنو من كاميرا نجيب. طبعا شباب، هسه رايح لصاحبي حتى اجيب الكاميرا. بعد هذا اخير شي راح اصور لكم اياه بالنقال، بعد كله اصور لكم بالكاميرا. شباب، وصلنا احنا هسه المحل الكاميرات، وجيت حاخذ هاي 1300، لو هاي لو 1200، وحدة من راح اخذها. شباب، هسه وياي منتظر، صانع افلام عراقية قصيرة وكل شي. هذا هو، عنده قناة باليوتيوب اسمها منتظر العاشور، اشتركوا بيها. اعطيك الفائدة والمتعة بطريقة ابداعية. قناتي راح تلقونها جوا بالوصف. طبعا هاي الكاميرا اشتريتها، هسه بالبيت نفتحها، وما تشتركوا بقناته، بالوصف موجودة جوا. شباب، طبعا هسه احنا رجعنا للبيت، وان شاء الله اشترينا الكاميرا، وهاي هي الكاميرا، وان شاء الله هذا اخير vlog بعد بالموبايل، وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله بعد بالكاميرا، وان شاء الله مثل ما قلت لكم بالكاميرا. واسف على تاخرت عن لو خيروك، الفيديو الجاي ان شاء الله لو خيروك بعد ما بيها مجال. وهسه راح اراويكم الكاميرا، راح اصور لكم اياها. شباب، هاي الكاميرا هسه راح افتحها، فتحتها، هاي هي شكلها مثل ما تشوفون. شباب، مثل ما شفتوا هاي الكاميرا كانون 1300. لا تنسون الاشتراك بالقناة، وهذا والاشتراك بقناة منتظر العاشوري، راح احط لكم الرابط مال قناته بالوصف، ما يشترك اموته والله.